سفيان بركة يقدم ألو صباح، ما تقولش لي بقى نعسة. صباح لله بيتة حلمي بيا، ديما خارجة لي في ظهري، ما عرفت امتى غادي نتهنى منك. شحال فيك وانت في مصوني لك نعسة؟ تابعيني حتى في النعاس يا ربي السلامة. يلا نوضي واش دراسك تمشي معايا. وفين بالسلامة؟ عرفت القهوة اللي كيجلس فيها الفريكيس؟ شكون؟ البوكوس اللي عودت لك عليه اللي عندي في الانستغرام. داكشي اللي مقابلة انت وجي طيري مني النعاس انا. دابا غتمشي معايا ولا لا؟ وانت ما حشمتيش دابا اللي غادا تقلبي على واحد في القهوة؟ ملاقية جرية تقلبات الآية، ولو البنات اللي يمشيوا يقلبوا دابا على الرجال. وانا رش حال ديال الهضرة والفهمات ما كتقاداش يا لطيف. انتي راكي مسطية وانا دايرة فيك راسي. وعافاك يلا هو نسيني وكوني في جنبي معاك، بعدا ما غنخافش. ما بغيتش. ياك انا عزيزة عليك. عزيزة عليا ايه، ولكن مدلولة اللي غادا تقلبي على منيقيش ولا اسميتيه فريكيس مستعدك بيه، وهذا هضر معاه وكتعرفيه. لا ما كيجوش حيت عنده بزاف ديال لي فولورز من البنات اللي مصدعين ومزاحمين مع الوقت حتى هما. ياك ما كريستيانو رونالدو هذا. وصافي في الطريق نعاود ليك، يلا شويه نجي عندك بالطاكسي. والله يخرج نهارك على خير. صباح الخير خالتي. صباح الخير سيهام. صباح فاقت، ما عرفتش باقي سادة عليها بيتها ومالك على هاد المجيء على الصباح بكري. والو خالتي، بغيت ندي صباح معايا نفطرو برا ونقلبو على خدمه، راه كرهنا العطاله. كتسلكي راسك زعما، ياك لقيت لك جوج خدامي ما بغيتيش. هادوك خدامي بين العربون من نهار الاول، وزيدان ما بغيتش نحشمك مع الناس حيت عارفه راسي ام المشاكل، وغادي غير نوض روينه وانت تحصلي فيها. احيانا عليك الشلاه بيا، ما نقدش عليك. دخلي عندها لبيتها، انا غاده الخدمه تعطلت. اويلي بقى نعسة. تي مالتي داخلة جاهلة الزمرة خلعتيني. ونودي كون راه فطر وكمل ومشال شي قمت. فنيكيش عاوتاني. ونودي تهزي ولا غنشف عليك. يا ربي تصبرني. شتي والله ما عندك شي عقل، واخيرتك غتبقاي بلا زواج. وحتى تشوفي هذا عاد تحسي بيا وتفهميني. هادو هما اللي خرجوا عليك في داك الانستغرام والفيسبوك وخرجوا على كاع البنات، كل وحدة باغاه بوغوس وقلده ولحية ومتخيله فارس أحلامها، ومن اللي يجي اللي يبغيها الزواج ويكون على قده ما تبغيش، والبوغوس ما تصور منه لا باطل لا حاضر لا مستقبل. الله يرد بيكم. أنا هذا هو اللي باغاه وحالف حتى نديه ونتزوج به ونفقصهم كاملين. ما كاين اللي مفقوصة قد على هاد الحالة اللي وليتي فيها. وصافي ضحكي وخلينا نشطوا منها خارجين خارجين. مخيباتك باليوم لاني الله بيها. ويلي جيباني للطواليط، اش درت انا في حياتي باش شبليت بيك؟ هاكي ساكك خاوي بحالك ما فيه لا مكياج لا ريحه، جايبه معايا ولد عمي. مكياج والريحه؟ واش انتي خاطفاني من بلاصتي ما خليتيش ليا الفرصه حتى نغسل وجهي؟ اختي عندك شي مكياج الا جات على خاطرك؟ هاد صاحبتي فيقتني على الصباح باش نجي معاها، ما خلاتش ليا فرصه حتى نقاد راسي ولا نجيب معايا شي حاجه. حبيبه ما عنديش حيت ما محتاجاش ليه، وزيدون راه وجهك عامر مكياج، فين باغا تزيدي؟ ما بقات حتى بلاصه فيه خاويه. شنو هو؟ يمكن حبيبه عمرك شفتي راسك في المرايا، ها هي الفرصه ني تشوفي راسك باش تخلعي هاد الصبح وما تعاوديش تطيري وتنزلي. انا سولتك جاوبي على قد السؤال بلا ما تفلسفي عليا، وانت صافك هو اللي داوديه كتقلب عليه، لو كان نحلو نلقاو فيه كاتالوج اوريفلام لا غير. زيدي يلاه سكتي، فضحتينا وشوهتينا. نافخه الحنانك والقنانه بالسيليسيون، وقالت لك ما محتاجاش الماكياج. السيف كلشي دايره فيك، يعطيها غباره. صافي زيد نسوك شي فين ما مشيتي مشوها بينا. شوها هي انت اللي جايباني لهاد البلايص، والله النفس ما عندك. زيدي طلعي نشوفوا هاد خاينه اللي فاضحاني بيه، بغيت له شاله الاطفال تهنى منه منك. راه هو كي جاك؟ فين هو؟ راه هو قدامك، مالك كدوخي عليا؟ انا بانت ليا غير هادي اللي جالسه بوحدها قدامنا. كطنزي عليا دابا؟ راه هو هذاك اللي جايين على قبله. فنيكيش سكتي غيسمعك، فضحتينا. سيري انا شبغيت لكم بجوج غالعز، اما الدل راكم فيه. جمع النوضه وتقعدي عليا في حالك، هذا هو اللي غيهز معاك الزمان. هز سروالو يا ودي يا ودي، غاجي وكون راجل. سري انا اللي تابعك ودايره فيك راسي. زيدي قدامي بشويه، ما كتشوفش اللي داخل فيا بحال الدران؟ اول حاجه ما تهزي صوتك عليا، ثاني حاجه انت اللي دخلتي فيا، وثالث حاجه ولي تشوفي قدامك، ورابع حاجه فيك الهضره بزاف. زيد في حالك. ايوا اش غنقول لك، الله يسمح لك وصافي. اويلي مالك حماقيتي،
شو ما تدوري في السيد هكا؟ زيدي وسكتي انتي اللي عصبتيني. والله حتى بقى فيا. يبقى فيك غير راسك اللي جايب لك الضحك. قالت لك فريكي راكي غطلمتي حتى هو. شوفي والله ما تسد عليا هذا الموضوع حتى يكون نهار الاخر بيناتنا. وصافي بردي نسي كاع هادشي. فيا الموت ديال الجوع انتي ما فيكش الجوع. فيا الفقصه ديال الجوع خاصني غير ما ننتش. نتشي جنابك المصيبه. الغدا على حسابي يا لالا، غير ما تبقيش مقلقه ليا. لا غير خليه على حسابي، اللي درها ما تدور عندي. كلشي ديالك الحب. واخا خضره وسانك مبري منك، ولكن عارفه قلبك بيض وحنين. اه صبغيني وطلقي لي ديك الغباشه. ما نطلقها حتى نعمر كرشي. علاش مالها مربوطه معاها؟ غدا حكي دابا نهجرو ليك تلت ما منخلي ما ناخد 100 درهم اللي بقى عندي. بغيتي ناكلو نغسلو ليهم الماعن؟ يلاه. وما نغسل الماعن عيب. غسلتهم حتى في دارنا عند عندهم. الماعن ما كتغسليهمش. اه نسيت، معوله على فليليز ديالك يغسلهم ليك. ها هي رجعت للصداع تاني. طاكسي. صراحة ما درت فيها ما يليق وزدت فيه، ولكن كلشي من هاد خيتي باينه فيه راجل حر بنفسه، ماشي بحال داك فقيقس اللي سروال ولاصق عليه بحال الكولون. فين سهيتي؟ ها غير فداك خينا ديال القبيله. بردتي دابا؟ عرفتي راسك غوتي عليه؟ صراحة بقى فيا كون غير تسامحت معاه. شفتي رانا عارفه قلبك بيض، وحتى هو باينه فيه ولد الناس ومربي، وغادي سامحك. وراجل وواقف على حقه وطريقه نفسه في السماء، ماشي بحال داك منيقيش ديالك. كل مره عطيه سميه مسكين. ايوا حبيبه الاذواق تختلف والقلب ما يريد. هانا خديت غير طاكوس اللي تقولي ما كنخممش ليك. صحتك وراحتك يا لالا. شتي انتي راه والله حتى زوينه وقلبك حنين، خاصك غير ديري عقلك وتشوفي مصلحتك. ايوا ياك انتي اختي وديريه ليا. لقيتو حتى انا. السلام عليكم. ها انت؟ بغيت غير نقول لكم بصحتكم وراه كلشي خالص. وباش من المناسبه ومع من تشاورتي؟ عاوتاني كتغوتي. نغوت ونزيد نغوت، يحسب لك حنايا من داك النوع ولا شنو؟ ايوا والله حتى نشوهك هنا باش تعلم تحترم بنات الناس. كون غير ما كتغوتيش قبيله كتضحكي وجهك زوين ومنور، ها كتغوتي كتولي بحال الدجاجه اللي قارقه على ولادها، الا قربتي ليهم تلاح عليك. كتضحكي انت يا تهجري، عاجبك الحال؟ ايوا قالها الفروج اللي جاي تابع الدجاجه حتى لهنا وداير الخلاص صبا غير باش يقرب ليها. وشكون قالها لك؟ جيت ناكل بحالي بحال الناس اللي جالسين، غادي بغيت نخلص شفتكم قلت نخلص عليكم كمسامحه وصافي. احيان عليكم الرجال، ولكن مع من؟ اسيدي سامح ولا قعلة تسامح، وفلوسك غادي نصدقهم عليك وما تسالنا ما نتسالوك. يلا تقعدي نمشيو فحالنا. بارك عليا انا مشوهاك، ما عرفتش شكون اللي مشوه الاخرى. السيد بكل ادب واحترام تلاقى معانا خلص باش يتصالح معاك، واخا انت اللي دخلتي فيه، وزايده ها دايره ليه ديك الحاله قدام عباد الله. وانا باش عرفتو باغي تسامح بالصح ولا يتفلى؟ سرو هذاك ديال التفليا. واخا حقراني وديما كتقولي ما عندي عقل، اللي غنقولك هو الا كان بالصح تابعك حتى لهنا راكي طلعتي بقره. بغيتها تضحك وليتي تعايريني على قبله. انا دويت على الحق واللي شفت، راجل جابو لك الله في طريقك حتى لبين يديك وضيعتيه، جريتي عليه بمره، اش غياخذ مسكين؟ جنيه. بغيت هاد الضربه الا ما سكتي، واخا يبقى غير هو. شفتي انت لما بدلتيش طبعك الخضر وقاديتي طريقتك والله لا تزوجتي. الصراحه ما قلتي خضره حتى خضره، غير قبيله تنادم معايا الحال اللي ما تسامحتش معاه في الاول، ومن اللي عاود شفته كحلتها معاه تاني، وباينه فيه معقول وماشي ديال التفليا، غير هو صقع اللي طاح فيا. يلا معايا للدار، بقاي معايا شويه وسيري. بغيتي ماما تاكلني؟ اصلا تعطلت. خليها على حسابي يا لالا. ما راشقش لي، بغيت نمشي نسد عليا معصبه، بغيت نبقى غير بوحدي. واخا على خاطرك. حيدا صاحبي غتوضرها ليا، وراك والزمان طويل. يلا تهلاي بما وصلت نكملوا في الواتساب. لكن انت غتعاودي تجبدي ليا منيقيش ديالك، غير سيري ونعسي والله لا دويتك. لا هاد المره غنجبدو مجنون ليلى اللي عماه الله وطاح فيك، ولا غير تابعك حتى هو ما تجبديش ليا، زاد كمل عليا اللي كان ناقصني في هاد النهار الكحل. عفوا عليك انا قهرتيني. يلا بسلامه حتى لمنبع. هاه انت وصل البنت وخليها عليك في التيقار، وسير قول ليها النمره ولا كمل معاها اللي كنا داوين فيه، ولكن انت ماشي من داك النوع اسمح ليا، انا ما كنعممش. صافي سيري طلعي بحالك، ما كتسكتيش اختي. يلا بسلامه عليك.
مالك على هاد التعطيله؟ انا مزوقه فيك يا ماما، راسي غيطرطق بلا ما تزيدي عليا. مالك اش كاين؟ والو، غير ضرني راسي وصافي. انا غندخل البيت نتكى شويه. واخا لالا، اش غنقول لك؟ جاني حتى لعندي تاني وجريت عليه، والصراحه ما يستاهلش ديك الحاله اللي درت ليه مسكين. اويلي جمعي راسك، شك زعزعتي. صباح صباح. نعم ماما. اجي بنتي. راسي ضرني، غير خليني متكيه. وغير صبري واجي بغيتك. واخا، يا ربي تصبرني في هاد النهار. اويلي وحدي انت، اجي دير هنا تاني. صباح، شو ما تهضري مع الضيف هكا؟ ضيف عندك، اما عندي الهلي يوريك. صافي بارك، جلسي مع السيد وشوفي اش باغي، انا غدا نصوب قهيوه. لالا يخطيك لالا، بلا ما تمحني راسك. مرحبا بك يا ولدي، هذا واجب، بلاتي على امك حتى يمشي. لالا يخطيك لالا، كاع هذا صواب فيك. وصافي رانا في داركم زعما. هادشي اللي فاقصني، اللي خليتيه برا جيت تكملو هنا. لا حاشا، انا جيت هنا نكمل ديني. ها؟ ويلي جمعي راسك، مالك دليتي؟ كيفاش ما فهمتش؟ صراحة شفت فيك المعقول والنفس اللي ما شفتهاش في شي وحدة أخرى. الحمد لله، إي والله يخلي نفس باغتنا. وشحال زوينة. أويلي وحدي سكوت، غتمشي ليا الهيبة، من الآخر أش باغي؟ صراحة ما كنتش كنفكر في الزواج، حيت ما بقى ما يعجب، ولكن أنتي بغيتك، وخا معنكشة، المهم بغيتك. كيفاش معنكشة؟ ومالك على هاد التعبير اللي معنكش أصلا؟ مديش عليا، راه غير خلعة. جاي تحيي الدرسة، واقفة عليك بالمقوصة. أودي ما كاين اللي خاصو مقص قد لسانك. صراحة ما نكرش انك حتى انت راجل ونص، نفسك حاره، واللي عجبني فيك جيتي من الباب وما جيتيش من الشرجم. ايوا الحمد لله اللي عجبتك فيا شي حاجه وما تصرش. لا حاجه. اجي بعدا، الشك جاي غير بوحدك، ياك ما مجوج وباغي ديرني الثانيه. يلا كنتي غاده زوينه، اين الثانيه الله يهديك وانتي فيك عشرة، اللهم بارك. ايوا علاش جاي بوحدك؟ الوالدين الله يرحمهم، كاين غير انا وخواتاتي جوج اللي الحمد لله ربيتهم وكبرتهم حتى تزوجوا. ونعم الرجال، سمح لي بزاف ما كنتش عارفه وما ديرهاش مني قله الصواب. لا عادي ماشي مشكل، المهم اللي فيا شدني ليك وبغيتك انت اللي نكمل معك حياتي. عندك وقت فكري على راحتك. الا سيدي ديه معاك دابا نيت وهنيني. اللي قلبو حنين على خواتاته وتقاتل مع الزمان على قبلهم، هذا كيقلبوا عليه الدواء في هذا الوقت، وانا جات لعندي بين يدي ونزقلو. واش انت حمق ولا؟ الو اويلي، مالك اش كاين؟ فريكيس مات، الله يعطيها ليه ود الحرام. علاش مالو؟ دار معايا وتلاقيت معاه في الكافي، ملي مشيت للطواليت ورجع لقيتو طار طار ليا في الساك، في التليفون والوراق و2000 درهم اللي كنت جامعه. سرك شحال وانا نقول لك داك النوع ما يليقش لك، وانت باركه عليا القلب وما يريد. طلع للصاب اختي وشواني وكرمني ود الحرام. صافي صبري والله يعوضك، وانا اللي كنت باغا نفرحك. اش كاين؟ سيبرمان ديالي لقيتو جالس ليا في الصالون ديالنا، كان غيطير ليا العقل. حرفي راه خطبني لالا، غير الله يحفظ. ايوا الف مبروك، والله ما تخيلي شحال فرحت ليك، نسيتيني همي دابا. الله يبارك فيك. ايوا واش دير راسك، نروركو في القصاريات ونوجدو. هذاك هو النهار الكبير لالا. لهلي خطك عليا والعقوبه عليك ركويده. انا حياتي كانت مظلمه حتى دخلتي لي انت وضويتيها. بارك عليا بنات الكلاب الحلوشي، نهار تسكت ليا القلب. خليني نعبر على اللي حاس بيه واللي خاصو يخرج وما يبقاش حرقني في قلبي. ناري كلامك شحال زوين وكيدوب الحجر. ما كاين اللي دايب كدي انا، وانا اللي غندوبك ديال بصح يا نصاب. ويلي طلق ليا مستقبالي. هذا يا لالا نصاب وكيضحك على بنات الناس وكيدي ليهم رزقهم. اواه يلا شريت لي الموتور، كتستغني وتضحك عليا الشماته. داكشي علاش لايقه حتى انتي؟ لا لا مشيتي غلطه فريكيس، اختصاصي غرفه الانعاش.